الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له بسم الله الرحمن قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا شهد درود إبراهيم فر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو لا إلا بالله আল্লাহ হাফিজ।